صلوا على رسول الله خوتي. بسم الله الرحمن الرحيم. قناة محمد آدم. تحيا الجزائر. 1 2 3 viva l'Algérie. 1 2 3 viva l'Algérie يا جدك. تحيا الجزائر. صلوا على رسول الله. شارع نيهاون، كوبنهاجن، الدنمارك.